بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين الله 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 الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. ما شاء الله. زيدك إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. ما شاء الله. حياك الله. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. الله
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. نعم نعم الأمر يومئذ لله. والأمر يومئذ لله. ما شاء الله الحرق. والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. أحسن. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. نعم نعم. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. ما شاء الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وصحبه الأخيار.